Don't go smoking now. الموضوع هنا يا اخوانا، هنا ممكن نعمل شنو؟ بصوا يا اخوانا، think differently about البلد دي. السودان ما الخرطوم، السودان ده كل السودان. انا هنا داير اشكر الناس اللي جو من مدني اللي الورشة دي، خلينا نديهم صفقة. الباحثين السودانيين في كل السودان، او الباحثين السودانيين في الخرطوم. وانا بتمنى انه الناس الاعضاء الموجودين هنا ده والناس اللي هيشوفوا الفيديو بعدين، الناس دي ياخذوا المبادرة دي لحته ثانية، للفاشر، لنيالا، لحلفا، لحلايب، للقضارف، لكل حتة في السودان. المبادرة دي ubiquitous، non centralized، decentralized، ما بتاع زول ولا حتة وكذا. فعليكم الله اخوان ناخذوا المبادرة. شوفوا اي قضية لها علاقة بال research وال development، للتعليم والبحث العلمي والى اخره، واعملوا فيها ورشه. اهم حاجة وصلوا لنا الكلام ده عشان حتى بعدين الناس يستفيدوا منه الى الابد. انا ده كلامي كنت اقوله في اللحظة دي. عندنا زول هيقدم عن ال public health او ال medical field، دكتور طارق. تفضل دكتور طارق. السلام عليكم. Oh, I feel like statue كده. طيب، كيف حالكم؟ ما شاء الله العدد كبير جدا، ربنا ان شاء الله يعني يساعد الجميع، واي واحد مكتوب له خير يلقاه، والاهم انه يفتح سكة للوراه، اهم من انك انت to pursue a degree وتواصل انه to open a road for people after you، يعني خاصة في السودان هنا. أنا طارق حمد، شخص طيب، أنا طبيب خرجت من أم درمان الإسلامية 2012. Okay. I did internship في دمام and I got accepted in MD Anderson Cancer Center، هو رابع أكبر center لل oncology في الولايات المتحدة، as a research intern. Okay. عاوز أتكلم عن I will not talk personally here. I will point out the important stuff. ما شاء الله الدكتور و all the speakers before me emphasized it very well. So postdoctoral study and research application, I will talk about financial perspective القروش. Okay? So it's not about لازم ما تتكلم براحتك، عربي، انجليزي. انا بحب اتحرك في القاعة بس. It's not about what you are doing, okay? It's about how you are doing it. يعني بغض النظر انت what you are working on, even if you يعني شفت حاجة trivial، حاجة بسيطة، بطريقة ممتازة، بطريقة مركزة، it can worth something and it can lead you to next step which will open a lot of opportunity for you. Okay, this is my contents of my presentation, why pursuing such studies, the postdoctoral. I will talk medically here for people who graduated, Sudanese doctors who graduated from medical college, and also others who graduated from biology and related fields. Types of postgraduate, how to apply, and timeline for, they stressed out very much here the timeline for the preparation and application, and last word about after acceptance. So, why pursuing it? They already talked about this, يعني said high quality knowledge and diversity experience. The most important thing I see is an alternative route to USMLE. This is well known for medical doctors. The United States, the licensing exam to practice as physician in the United States. This is really is the most known route for doctors in Sudan. But I want to talk here about an alternative route than this licensing exam. Research experience, which is become day after day more important in application for matching and making connections. Also, by the end of study, you will pursue a PhD degree. So, I will talk mainly on two types of studies. There is postdoctoral fellowship and there is graduate studies, masters and PhD. This is the broad picture, okay? So there is graduate and there is postdoctoral fellowship in research for doctors here, okay? So this is the general United States educational system. After they graduate from the secondary high school، بعد ما يتخرجوا من المدرسة الثانوية بيدخلوا كلية لمدة 4 سنوات. في ال4 سنوات، بنهاية ال4 سنوات، either يعني واحد معاه lots of money or taking loans and go for medical college. الكلية عندهم بعد ال4 سنوات في 4 سنوات كلية طب، which is يعني need really high tuition fees, and after these 4 years they will go for the licensing exam. This is the US graduate or US system to pursue a medical degree. The other people who don't have sufficient financial backup, they will go for graduate school as doctor in the master's degree in the graduate school. And she also talked very well about the GRE. The others, they go for MCAT. So about us as international medical graduate، خريجين يعني من خارج الولايات المتحدة الأمريكية، شنو المتاح لنا كأطباء؟ يعني الطبيب يتخرج من الخرطوم أو من الجامعة الإسلامية أو من الجزيرة، شنو المتاح له to do as a doctor there with his degree? There is really very interesting and very great things to do with your degree from such university in Sudan. The first thing, the thing that usually people tend to do, they take three tests, USMLE tests, and they go for hospitals and work as physicians. The other route is going as a postdoctoral fellow or postdoctoral associate. Okay? This is the other route, and it doesn't need you to take any test. It doesn't need you to take any test, neither TOEFL, IELTS, or nothing, GRE, and work as a postdoctoral fellow. Okay? So, what are my points to consider? A postdoctoral fellow position is offered to either PhD holder or MD candidate or doctors of medicine. This is in United States labeled as MD. Okay? MD is equivalent to PhD in US research projects. When they are doing projects, there will be candidates who are working as doctor said, يعني they will post jobs, okay? Jobs, let's say I have certain research, I will post jobs in certain site, and you as a MD holder or PhD holder, you will work with me to accomplish this research. Sudanese medicine Bachelor MBBS, our certificate is equivalent to Doctor of Medicine, MD. This is in the United States system. Okay? So your degree, the doctor's degree, the bachelor degree from local university here is as if it's MD degree from United States when you are applying for postdoctoral position. Okay? So MBBS holders are eligible to apply for postdoctoral positions. Okay? So watch this. This is my evaluation report. In the process when I applied for such a job, they requested me to provide them with evaluation report. This is my report from Foundation of International Services. This is online company. You send your certificate, your transcript, they do connections, and they really make sure that this is you and this is your degree. And I just highlighted this. In summary, in the judgment of foundation, my name is written up there, that has equivalent of Doctor of Medicine degree in regional accredited. Unless you provide this report, يعني you will not be able to apply for this job, postdoctoral job, and you can then work in a research lab. So this is the appointment letter given from MD Anderson Cancer Center to go as a research intern, and this record, it was without compensation from them for 6 months. The doctor who was in charge was Dr. Rebecca Coleman. She said that she knows that doctors there, the people who is in charge of research labs, they know that candidates from Middle East and Africa, they are not really well trained to work with the labs, and they don't know how is the system is working there in research. So they are taking candidates and they are training them for certain time, let's say one month after getting acceptance, and then you will go for the job. You will get paid actually after this times. Some of them don't require you to take a training. Some of them require to take as much as 6 months of training. But eventually, after this time, you will be paid for your working in the lab. Okay, so how to apply for these positions? There is a site to go for, postdocjobs.com. I will show you the site. There are the positions appointed to MD or PhD graduates. Duties for such postdoctoral position is like 5 days. It differs from institution to university research lab to private lab. Most of it is bench-related work. Okay, so it's in the lab in this postdoctoral jobs. Requirements: they only require your degree, okay, in English, and your CV and three recommendation letters. Nothing else. They don't require IELTS, they don't require TOEFL, they don't require GRE. And you should mention, يعني you should have in your CV at least potentiality to work in a group. You should mention that you have worked with a group, يعني عمل تطوعي. Okay? I will talk about this later on. We all have did social work, but we don't express ourselves very well when we are writing them in our CV or in the personal statement, but here is not required, only CV. The advantage for this pathway is it's easy way. It doesn't require you to take any test. Okay? The salary there is different depending on experience. Personally, it was 48,000 per year, but it is ranged from 35 to $80,000 a year, and you can obtain a teacher track. You can be teaching. You can have access to the lectures. You can act like a TA. You will not be forced to do any teaching job, teaching duties, but you will have chance to access this, and it's very good. And this will also provide you with time to study for USMLE, because most of doctors who went to US, eventually they want to be physician, board certified, and board physician, as well as conducting researches and adding to the medical field. Okay, so how to apply for such a job? I said you can go to postdoc jobs. I will show you the site, and it's free. Then you will post your resume, and also here I want to stress that your resume is 2 page or not more than 5 page. It is a summary of your curriculum vitae, of your CV. تلخيص السيرة الذاتية, resume. Because this research activity, the people who are in charge for this, they don't have time to read all your CV. They just need to know certain things. And I prefer that you learn how to write resume in research style, like you present your research experience if you have. And research, it doesn't mean that there are two types of research actually, primary research, secondary research. Secondary research, you will add something for the science. Primary research, like you will go and collect information and present for your colleagues, and this might include all of your seminars that you have been. that you had presented. You just need to collect the references from where you brought this information. Okay. This also can be regarded as research there, research experience, but it's not as solid as working in a lab. But here we don't have really solid research in Sudan, so we need to يعني نحاول يعني نجمع So apply for this position via postdocs.com. This is the site, postdoc jobs. You will go to research postdoc jobs, which I highlighted here, and then you go to medicine and health sciences. This is the account, you can log in there, okay? And these are all jobs. These are all posted by the, usually the postdoc job position is offered by doctor there. Okay, it's the weight of the budget is given from organization to someone to conduct the research. So he is the one who is responsible to distribute this weight, okay, this money on the people who is working with him. So he needs to be sure that he will participate actively in his research. Okay, so it's not salary given by university in this job. It is given through doctor who is supervising you and these researchers. So these all are researchers. This example, molecular tumor biology at Georgetown University Medical Center. Okay, and you just go down and you click apply for this position through postdoc job. After you register at the site, and as I said, you should write your resume and your cover letter. Okay, I think people should work really on doing resume and cover letter before all of this, and also CV, and guarantee their references. This is what it all comes to. These points should be ready, okay, before going through all this process. And this is the application, job application as an example. Send, you just click apply to this position if you did all the previous work and you apply for this position. This is cover letter, example of cover letter. Okay. The concerns are these postdoc jobs in the United States, the work overload, it usually, but it's not too much, it's 8 to 10 hours. And the visas, the J1 visa and H1B, this is another matter, but usually they tend to give J1 visa, research visa, and all other previous research experience. This is important. Usually, the vast majority of people who's applying for this position, they don't have real research experience, and the doctors in the United States, the Americans do know that people don't have research experience and they want to apply for this position. Only 10% of people who is applying for such positions usually have research experience. So this means there is really huge, large opportunity for us to apply there. So the second thing Doctor talked about is the graduate studies. The master's degree is 2 years, the PhD is 4.5 to 7 years. There is trick here I want just to mention. Usually 8 out of 10 programs, PhD programs, is full sponsored. The stipend, the living allowance, all this is covered. The master's 50% is not covered, so usually we tend to go for PhD program. But we don't have to stay for 7 years if we get matched or we enter we did the USMLE in 2 years and خلاص يعني بقينا physicians and we are required to work in hospital. We can simply drop out from this PhD program after 3 years, and they will give us master degree instead of the full PhD degree, and they won't ask you to refund back the money. يعني بالعربي. يا سلام عليك. بالعادة الاطباء بيمشوا من هنا عشان يقدموا للامتحان فرصة الممارسة في امريكا. العملية دي مكلفة شديد، يعني بتكلف ما اقل من 15,000 20,000 دولار لواحد كان في السودان. Wow. فال alternative route او الطريقة الثانية انك تقدم للوظيفة دي، اللي هي وظيفة انك تعمل في مختبر تحت اشراف دكتور مديله ميزانية انه يوزعها ويشتغل research. فالاطباء السودانيين الشهادة حقتهم equivalent لل PhD في امريكا. Okay؟ ده النظام اللي عندهم هناك. فانت ممكن انك تقدم ل PhD program و get paid، but you should show maturity and responsibility وتشتغل تمام. We will get paid، وال salary قلنا 35، يعني very good number. ف usually الدكاترة بيمشوا بيقدموا لل USMLE، بيمتحنوا USMLE وبيقدموا على الماتش، يقبلوهم في المستشفيات. They want to، خلاص، انا I don't want PhD for 7 years، انا I will go and be board certified، يعني انا هخلص واكون اخصائي بالنظام الامريكي. فبيقوم بيطلع من ال PhD program، بيدوه master degree. اذا كمل سنتين معاه، عمل dissertation، قدم الرسالة في يعني ده كان graduate program، قدم رسالة وخلاص، بقول له خلاص، يعني انت اشتغلت سنتين، ال degree حقتك خلاص، انت بتواصل في ال matching، يعني بتواصل في الشغل بتاع المستشفى وخلاص. يعني فده الطريق ده بيوفر على الناس يعني السؤال، اجابه السؤال حق انا كيف حامشي اتخصص في امريكا وانا ما عندي قروش هنا. فدي الطريقه، انك انت تستغل الشهادة حقتك هنا استغلال كويس، انك تمشي تلقى وظيفة as researcher، بعد ذاك تكسب الخبره، بعد ذاك to go into specialization، تمشي في نظام التخصص الامريكي. ال advantage لل graduate degree، ال salary this a little bit less، but you will get degree at the end of the program. And requirements، they did talk very good about the requirements for PhD and masters، the bachelor's، the GRE، and there is just little in the graduate، in the GRE، usually they tend to ask computer-based test and they ask you to request from the test center to send the results directly to the university. So the GRE test here in Sudan is paper-based and it's not very يعني recognized in much of the universities there. So the bottom list, if you can do GRE computer-based, this is the much, much better to apply for the graduate degrees in the United States. Otherwise, it's okay. But just score high so you can be ranked at the top of the list. IELTS and TOEFL, IELTS, I think most of us know how is the IELTS going, and for the people who don't know, it's four branches: speaking, listening, writing, and reading. The TOEFL is a little bit, much, much, a little bit easier than the IELTS. Statement of purpose and statement of interest. This is need someone to guide you, really. This is need someone to guide you, and what I can say, you can find someone on YouTube to guide you on doing this. Okay, YouTube did a great job. Actually, my application to this hospital, it wasn't guided by anyone. It was just effort through YouTube and Google. Okay, so I tried to learn as much as possible and I succeeded in applying to this position. Okay, duties in the graduate degree, there you will have responsibilities during classes, lab work, journal club and seminars, and dissertation. Graduate school, you can apply through this site, gradschools.com. You will search for the specialty and the subject, and you will find many universities. Some of them you should just focus, is it online or campus? This is an example, University of Maryland, Baltimore. The entry requirement, they require GRE and TOEFL and GPA of 3. Other example is the University of California, which is here showing financial aid is offered with December 15th December is the deadline. This is the application on the side, what they need for application. So yesterday is a history, tomorrow is a mystery, today is a gift of Allah, which is why we call it the present. Okay? Thank you for your attention. انا احكي لكم حاجه سريعه كده عن القرايه في كوريا. والقرايه في كوريا بالنسبه لي انا ده، والقرايه في كنت في كل حته في العالم زي ما قبل سلمى اتكلمت مرتبطه بال activities. انا بالنسبه لي اصلا ما كنت شاطر ولا اكون شاطر في يوم من الايام، ده اكون نشط، ده اكون عباره عن كوره كده متوحده من النشاط وانفع الناس حواليني. ده كان اخر يوم في حياتي لما انا قلت راسي قبل ما اموت اقول انه انا اديت العالم اكثر مما اخذت منه. يقول على الأكاديمية البحرية الإسكندرية في 2003 كمهندس على الكمبيوتر. لما اتخرجت كان الترانسكريبت بتاعي حاجة غلط، لكن ما عندي CV. دايما عندي business card. يعني هسه انا كنت اوريكم الكروت اللي عندي انا ده كان من اين طالب لحد ما هسه دي يمكن زي 50 كرت مختلف. اي حاجه بقدر نفسي فيها بعمل لها business card. يعني شايف نفسي مثلا بصلح عجلات، بكتب انور طبعا بصلح عجلات. المشكله شنو؟ ما في زول بيسال عن الكلام ده، ما اسم عمل، ده business card. انت بتقدم نفسك بالطريقه اللي انت عاوزها. فانا انصحكم اي زول هنا خلي بالك يعمل business card هنا. اربعه وبعدين دايرين احمد كل دايرين احمد. ال business card مهم جدا جدا لانه بيغنيك بعض مرات عن السؤال، ده حاجه تكون reference لما الناس تمشي بعد ما تنتهي ال presentation حياتي، الزول بيجي عن ال business card بتاعك، انت تشوف التويتر ممكن يتابعك فيه ويشوف الفيسبوك، يشوف لو عندك انجازات ثانيه، يعني هو زول عباره عن statement، انا ممكن اشوف الحاجه الدايره مش كده؟ لو انا زول بحب البيئه اقوم اعمل لي كريم disposable صديق للبيئه، لو انا زول براعي للحقوق بتاع ذوي الاحتياجات الخاصه وكده بعمل كريم فيه والنمر ممكن احسها باللغه بتاعته. يعني في حاجات كتير جدا ممكن اعملها في ال business card، حاجه صغيره كده مهم جدا يا اخوان كل زول بيعمل business card. راعي ال business card بتاع شنو؟ web designer. طبعا ال web designer لما تشوف انت design بتاع نفسك انت ما designer ولا بتعرف حاجه بال design، لكن انت في لحظه من اللحظات بتعمل design مش كده؟ فانا بقول لكم get involved في activities. انا بالنسبه لي كنت involved دايما في activities. السيره الذاتيه بتاعتي ما كان بتخلي البروفيسور يقول الزول ده ما داير. يعني الزول الترانسكريبت بتاعه الحزين ده هو نفسه الزول اللي عمل الحاجات في ال CV دي، انا شخصيا بقدر ما عندي مشكله مش كده؟ فكان عندي شغف شديد جدا بالسودان، بالناس الموجودين السودانيين وكده، بحب الناس يعني، بحب الناس اللي بحب اخدمهم لانهم خدموني، خدموا والدتي وخدموا اتبرع واحد اتبرع قبل كده بدمه لوالدتي، وما كان عنده اي حاجه غير دمه. في وقت كنا يعني في panic، كنا desperate، ما كان في طريقه يعني الا زول يتبرع بدمه، وزول يتبرع لوالدتي الله يرحمه بدمه، والزول ده انا ما عارف منه لحسن الحظ. الزول ده ممكن يكون واحد منكم، كلكم بعينكم بيعمل بتاع فيها قلوب كده. كلكم دايرينكم كلكم تستحقوا الافضل يعني. ففي 2001 كان عندي موقع اسمه مركي.com، يعني في ال bubble بتاعت ال .com دي كان عندي .com، شفت المعلم؟ كان عندي كده برضه مكتوب فيه انه انا اللي عملت ال website ده. المركي.com كان الفكره بتاعته بصراحه محتوى سوداني على الانترنت. كان الشعار بتاعه لو كان الانترنت تحمل terabytes فلنجعل الدولة سودانية. الشعار بتاع الموقع ده قاعدين هنا قلت لي 1200 اغنيه سودانيه، تفسير عبد الله الطيب والدوبيت واغاني دلوكه والتراث. كلها، والوان الموبايل اللي بتاعك ال Composer بتاع نوكيا، كلها كلها اونلاين على الانترنت. الموقع ده كان بيخدم شريحة كبيرة جدا من السودانيين الموجودين في شمال امريكا، في كندا وفي امريكا وفي بريطانيا وفي وين، لانه ما كان في content basically. فبدل ما اعتقد في انه ما في content بتاع، قمت اخذت initiative وعملت لي activity الروتين.com. الروتين.com ده حاجة خلتني مشهور بانه كل الناس دايرة، يعني دايرة تكون معاها في activity ولا في كده. فكنا مجموعة من الطلبة الموجودين في مصر عملنا حاجة السودان Developers Association، اللي هي جمعية المطورين السودانيين، وهدفنا انه دايرين نلم المجتمع بتاع ناس ال computer science وال IT كلنا في حتة واحدة عشان نساعد بعض، ندي بعض دورات، ندي بعض معارف منح، نوعي بعض الى اخره. ثاني حاجة، كانت حاجة مهمة جدا الوقت ده وضحت لنا عنها، اللي هي اثر العقوبات الامريكية علينا. لما سالنا انه ليه ما المركز بتاع مايكروسوفت، طلع انه لازم نسوي العقوبات الامريكية. فقمنا عملنا واحدة من الاهداف بتاعتنا في الجمعية انه نوعي الناس بمشكلة العقوبات الامريكية. العقوبات الامريكية عملت علينا مشاكل كثيرة جدا، ولكن لازم نواجهها كده. المهم الموضوعين دول برضه في 2002 شاركت في قائد الفريق، يعني كونا فريق احنا مجموعة مع الطلبه، شاركت في اول 400 عربي المعلوماتيه واخذنا ميدالية برونزيه، وكان كنا ممثلين للسودان، وهناك كنا امام الله السودان والسودان، يعني تكلمنا عن حاجات كثيرة. في واحد من الناس اللي كانوا موجودين قال لنا كويس انتوا بتعملوا في عمل كانوا بتاع السفارة. كانوا انتم ممثلين دبلوماسيين ولا كده، شاف الورق بتاعنا طبعناه بالعربي والانجليزي عن السودان والى اخره. فقال لي انتوا ليه ما تشاركوا في 400 دول المعلوماتيه؟ لو كان بيشارك وين؟ هو سأل زول غلط طبعا. فطوال بعد شهر انا كنت في كوريا الجنوبية ممثل مدعو لمراقبه اولمبياد الدولي المعلوماتيه. وفي 2003 جبت الاولمبياد الدولي المعلوماتيه زي كده، زي نفس الفكرة، جبت الاولمبياد الدولي المعلوماتيه هنا في السودان، عملنا اول اولمبياد سوداني معلوماتيه. معظم الحاجات دي كان مشكلتي فيها انه بعملها بتكون في نقله، ما زي الباحثين السودانيين بس. يعني اول لما نمشي كانت حاجة تموت. هسه الباحثين السودانيين كلهم ما هو بس. اخواننا تذكروا الكلام ده، دي مسؤولية في رقبتكم. جميل؟ المبادرة دي تستمر بينهم انتم، ما فيها دور. مهم جدا يا اخوان. المهم في الاولمبياد دول المعلوماتيه في كوريا الجنوبية. مشيت هناك وبرضه عملت يعني انشطة واحتجيت ضد الامريكان، المقاطعة الامريكية، وزعت flyer كده بوفود 82 دولة لان اخواننا احنا السودانيين ما قاعدين نلقى شهادات بتاع سيسكو، ما اعرف شنو، مايكروسوفت الى اخره، وبالتالي احنا عندنا مشكلة وبتاع. في واحد اداني وصية من مصر اوصيها لاخوه في كوريا. الزول ده اخوه كان سفير السودان في كوريا المعين حديثا. فلما مشيت له كان عندي سي دي خدت فيه كل المحتويات بتاعت اول.com وعندي business card. فتخيلوا تمشي للسفير وانت طالب في سنة رابعه جامعه تقول له يا اخي انا طالب في سنة رابعه، لكن ده السي دي بتاع ال website بتاعي وده ال business card بتاعي. فكان حاجة يعني بالنسبة له ما شاء الله، والله ما شاء الله رشيد كده وبتاع، والله رشيد وحد من غير برضه. المهم فانا رجعت اسكندرية عشان اواصل الدراسة بتاعتي. رسل لي السفير السوداني في كوريا قال لي اخي منحه بتاعت ماجستير. ايه رايك تديني ورقة؟ قلت له انا ما عندي ورقة اصلا، لسه ما خرجت. قال لي راح consider الموضوع ده. قلت له جدا. وانا طالب من الجامعة اخذت معايا recommendation letters من البروفيسورات المصريين. يا اخوان انا ماشي السودان خلاص. فعلا جيت السودان واشتغلت مساعد تدريس وما اعرف شنو بتاع. طب ليه السفير السوداني في كوريا؟ ليه؟ لان اي زول يا اخوانا لو شاف فيك potential ده يساعدك. وانا اسي السفير ده من هنا ده بطلب منه كل تصف يقول له شوف باقي عليك. انسان في حياتي، يعني اصلا انه انا ده للماستر بتاع كوريا وبتاع، كان والدته ده كان متوفر وكان الظروف في البيت ما بتسمح وبتاع، كلمت عن البيت يا اخوانا هل امشي ولا لا؟ قال لي امشي. انت ما هتجيب زول معاك ولا هتعمل حاجة جديدة، فقوم امشي. مشيت فعلا لكوريا الجنوبية وبديت المنحة بتاعت بديت الماجستير. المنحة كانت تفاصيل شنو؟ التفاصيل بتاعتها زي ما الناس اتكلموا هنا قبل كده، الجامعة عندها resources، ال professors عندهم laboratories. دي حاجة ما عندنا هنا، يعني البروفيسور هو عنده في بعضهم عشان ما اظلم الناس، يعني البروفيسور منتصر بتاع كان عندهم laboratories، ال laboratories funded عندها مشاريع. المشروع مثلا خدت له 10 مليون دولار. 10 مليون دولار لمدة 10 سنوات، كل سنة مليون دولار، دايرين 4 post doc، دايرين 4 طلبه بتوع PhD، دايرين 5 بتوع ماستر، دي كلهم بيشتغلوا مشروع واحد. البروفيسور بيكون عنده الفرصة بتاعت انه يختار الطلبة. المنحة دي كانت بالطريقة دي بالضبط. انه دايرين طالب بتاع ماجستير عشان يجي يشتغل في ال database وال bioinformatics اللي هو في الاطار بتاع computer science. هنديه شنو؟ هندفع له مصاريف الجامعة، ال tuition، وهنقعد داخلية فيها الاكل. بس انتهينا. الباقي تدفعوا من جيبك يعني. ودي كوريا الجنوبية غالية غلاء وافر. وطبعا انت بتجي في الداخلية ما بتاعك. ما خلاف، لكن ما بتاعك. يعني كان حاجة صعبة بالنسبة لي. انا عانيت اكل اكثر زول في اسيا اكل رز بالتونه، رز بالسكر تاعنا. ما في طريقه غير كده يعني عشان تحيا. وده تشتري سمك ولا seafood غالي موت احمد، والكوريين ما عندهم ناس ماكدونالدز. اسيا لو الكلام ده بدا recently. زمان كان كوريا كوريا الكوريين بس، السودان السودانيين. المهم دبلومي بديت الماستر، نشرت اوراق علمية في الماستر زاد، نشرت 4 اوراق علمية في الماستر قبل ما اتخرج. انا قبل ما كنت دايما نفسي اقدر اكتب ورقة علمية، لكن ال system هناك والضغط والترتيب بيخليك تكتب. اي زول فيكم هنا ده بيقدر ينشر 4 اوراق علمية في IEEE، في ACM، في Nature، في Science، لو قاعد في ال system الصح. اي زول، لان ما اي زول، انا ما زول مميز ولا بتاع. جميل؟ بعدين انتهيت من الماستر، قمت بديت PhD. وانا زول برضه عندي sense بتاع ال entrepreneurship، بديت لي شركه كنت بصدر عربات وسبيرات، يعني حاجة ما عندها علاقه، لكن في النهاية بجيب قروش كويسة. صدرت اكثر من مليون دولار من عربات ما اعرف شنو، في شركة عملتها براي. مش كده؟ لكن انا عارف جوه قلبي، جوه كده الحاجة جوه دي كده، بحب البحث العلمي وبحب العلم وبحب معك، دي الحتة بتاعتي اللي بشتغل فيها. فاول ما بديت ال PhD بديت part time. مش كده؟ بعد شوية كنت اول ما لقيت ال course work وبعد راجع research كنت حولت full time في 2009. خليت الشغل، خليت الدولارات الكثيرة دي والشغل بتاع المينا وشغال مع ال crane والعرب والصراحة كله خليت، رجعت خلاص انا عندي قروش كفاية. Enough is enough. رجعت وبديت اكتب تاني اوراق علمية ونشرتها واخذت جائزة افضل بحث علمي كمان في 2009. شفت الكلام ده؟ دي ما كان علامة فارقه لانه بديت فيها برضه Sudanese Research Initiative دي. بديت بكل انه اخوانا دايرين نعمل حاجة عشان TEDx تلم في كل الناس بتاعه. في نهاية 2010 بديت القصة بتاعت TEDx وما TEDx الى اخره. دي ناس الشهادات بتاعت، شايفينها؟ دي شهادات واسمه ده مشاركات وبتاع. يعني انا ما اعرف مكان حدث، لكن اي حاجة بلاقي اشارك فيها بشارك. في حاجات بشارك فيها زي دي اسمي ما عاملها اول ولا شهادة تقديرية نفسية. مش كده؟ ولا شهادة بتاع حضور. لكن ممكن اطلع لهم كلهم. ولانها مهمة، لانها مهمة للناس ثانيين لما يجي يشوفوا يقول لي يا سلام ده في حاجة اسمها سؤال والى اخره. فالحاجه المهمة انكم انتوا get involved في activities. داير منها في كوريا، في اليابان، في البرازيل، get involved في activities. في ناس بتقول لهم عاوز طيب نذهب بعد. لا، انا عندي شارك في العمل الطوعي، شارك في اي حاجة، لو الحاجات اللي موجودة كلها ما بتنفع معاك، ما نافع معاك وتحبها، اعمل حاجة بتحبها. جمعية محبي القطط في الجلاله صنعاء. والله تعملوا الكلام ده funding بملايين الدولارات من جمعية محبي القطط في نيويورك، شوفوا الكلام كده. الحاجة اللي هحكي ال presentation بتاعي عملته قبل شوية ده اللي هو Study in Korea، ده اسم الموقع studyinkorea.gov اللي هي go.kr، ال domain بتاع كوريا. جوا هنا الموقع ده فيه بالعربي، بالانجليزي، بالكوري، الى اخره. جميل؟ وانا برضه ما بنسى انه اشكر الزول اللي عنده مساهمة كبيرة جدا في حياتي الواعي، يعني من ما دخلت كوريا دي، بس اسمه كون بوي ريو. ده كان ال supervisor بتاعي، يا اخوان عليكم موجود. كان يبني على اساس انه اكون leader في مجتمعي في المستقبل. واساسا leader في مجتمعي في المستقبل. Leader ما اقدر اكون رئيس جمهورية ولا وزير ولا بتاع، انا leader، انا I take initiatives. زي اسف دي، وانا بطلب منك من كلنا take initiatives. تعمل الحاجة اللي ممكن تكون هي الهدف اللي اتخطى عشان ال generation اللي بعدنا يخط رجله فيه ويطلع لفوق. المسالة دي مهمة يا اخوان. كوريا تاخد بتاعين ال university، نفس الكلام اللي اتقال على امريكا نفسه بيتطبق على كوريا، نفسه ما في حاجة مختلفة. دايرين TOEFL، دايرين GRE، دايرين recommendation letter، دايرين letter of intent انك انت تسوي، دايرين كل الحاجات، الترانسكريبت بتاعك هنا دي مطلوبه هنا، ما في فرق. الفرق الوحيد انه كوريا بلد بتاعت research، بلد فيها research funded بصورة يعني المستشفى بتاع الجامعة بتاعتنا احنا كان نعمل فيه اول research بتاع الخلايا الجذعية، وقد كان في debate في الاخلاقيات بتاع البحث ما عارف في امريكا، كان في كوريا بيتنفذ. البروفيسور اسمه كيم، لو ما عارف سمعت بيه ولا لا، عمل ال cloning بتاع النعجه وما النعجه والكلام ده. فكوريا بلد بتاع ال research. لو قدمتوا ولقيتوا منحه هناك، في منح في السفارة الكورية هنا، في السفارة الكورية منح بتاع الحكومة الكورية، لكن المنحة الاكبر ال fund بتاعك بتاع الجامعة. فانت داير تخش الجامعة، تخش جوه ال laboratory، تشوف البروفيسور وهل الحاجة دي انا interested فيها ولا interested فيها وترسل له. اي زول يقدم في كوريا زول جاد يا اخوان، عليكم الله زول جاد. المسائل دي ما اسمها فيديو، واحنا عندنا مسؤوليات وعندنا زمننا وعندنا اي حاجة، عندكم انتم مشغولين مستعجلين، كلها تنطبق علينا. احنا نساعد، لكن لا يساعد الزول ده يساعد نفسه. فتعال جاهز، قول يا اخوان انا ما عملت خمس خطوات، باقي لي خطوة. الخطوة دي غالبا هي critical واحنا هنتم عليها. لكن ما جينا تقول لنا والله لازم نلعب في كوريا. والله العظيم اشكر لكم الفيسبوك ال inbox بتاعي، يعني حاجة مبالغه، حاجات بس صراحة بتكسر الدنيا. المهم لكن في ناس كويسين. الشيء ده يقول انه برضه تاكد ان الدولة ده عشان تقدر تستعملها. انا فخور جدا باني كنت اول زول عملت دكتوراه في علوم الحاسوب في كوريا الجنوبية، لكن فخور جدا اني قدرت استعمل الكلام ده. والله العظيم يعني بريد مبالغ فيه. ثاني حاجة homesick، يعني يكون lonely كده مبالغ فيه. ثاني حاجة تقدر تتكلم مع يعني حاجات كثيرة صعبة. انا بالنسبة لي كلام كويس معي. زول adventures، بحب المغامرات، بحب انط في الظلام، اشوف حاجات جديدة وكده. في ناس الكلام ده ينفع معاهم. ثاني حاجة عندي والله يا بنت خالتي قالت ما اعرف شنو، وعشان امي وانا الولد الوحيد والبيت وعايزين السنة الجاية، الكلام ده ما ينفع. اتاكد انك انت فعلا عايز تمشي، وانه لا بابا كلها لا انا الولد الوحيد الحاجة الناس بتاع. اتاكد من الكلام ده كويس. في نفرين خذلونا خذلان كبير، يعني ضيعوا علينا فرصة كبيرة، يعني بتاع انه بروفيسور جيب زول في laboratory، ال laboratory خريجين بيشتغلوا في LG، في سامسونج، في يونكس. جه هناك لمدة شهر وعشان الولد الوحيد رجع. قفل علينا خلاص الموضوع ده انتهى. العلاقة الظريفة مع البروفيسور والثقة كان فيه وبتاع قفلت. واحد ثاني برضه قدمنا وبتاع وبيقولوا حاجة وبتاع، بقينا زي جاك شيء نظرتنا هم المفروض. والله العظيم يعني حاجات ما تتخيلها، انت تكون فعلا بذلت مجهود كبير جدا جدا. كان حاجة ال applications معظمها تكون باللغة الكورية. في باللغة الانجليزية، لكن معظمها لو ليه؟ انا هتقدم للجامعة مباشرة. مش كده؟ ما كل الجامعات بيكون ال applications بتاعتها موجودة بالانجليزي، الا الجامعات اللي عندها focus للطلبة الاجانب. انا دايما اقرر كم واحد كده يكون عندهم الرغبة في انه يخش جامعه كوريه، ال application بتاع اللغة الكورية، يكونوا هم اول ناس خريجين الجامعة دي ويجيبوا معاهم الناس الباقيين عشان ال application يبقى بالانجليزي ولا بالعربي في يوم من الايام. مش كده؟ دايرين ناس يكون قلوبهم حيه. دايرين شنو قدام؟ ده لو عسكر في كوريا انا مستعد انه اساعد اي زول عنده علاقة. في ناس بيقروا في كوريا هناك، في ناس بيقروا في كوريا هناك، وفي ناس اتخرجوا في كوريا هناك، ونحن هسه حاليا عاملين منحه بسم الله بتاعنا بدل البروفيسور بتاعنا، منحه ليدعم الطلبة الحالة شوية المادي صعب في الجامعات السودانية هنا قبلنا. عندنا كمية بتاع drop outs، ناس شطار خلوا جامعه من اولى ولا ثانية ولا ثالثة لانه ظروفهم المادية كعبه. الرسوم بتاع التسجيل 500 و400 و800 جنيه دي ما كان يدفعوها. الناس دي دايرين تخليهم يكونوا موجودين في الجامعة. يتخرجوا، دايرين نتاكد من الكلام ده. فعاملين منحه بالحاجة دي، المنحة ما مش كتير، $100. ال $100 دي بتعمل فارق كبير جدا في حياة ناس هنا في السودان، الكلام ده احنا عارفينه. فهسه بدينا ب 10 في جامعات حكومية سودانيه، السنة الجاية نعملها 30. برضه الناس اللي خرجوا من حتات ثانية دايما يعملوا كده. الكلام ده مهم جدا، يعني موضوع ما انه والله مشيت دخلت الدكتوراه ولا اكيد اشتغلت في الخليج ولا في السودان ولا غيره. الكلام انك انت. هي البدايه، مش النهايه. هي بداية انك تاخذ leadership وانك تعمل research وانك تنشر من غير ما الزول يقول لك اعمل الكلام ده. مسؤولية، مش كده؟ وانا اعتقد ان كلكم مسؤولين يا اخوانا، واعتقد ان كلكم ان شاء الله من هنا حتعمل حاجات كثيرة جدا جدا. انا شاكر لكم، اي زول داير حاجة عن كوريا يرجع لي. شكرا جزيلا.